كل الناس قال كل الناس اللي ثانيه كل الناس حبايب ما تعلق ما هنا صرا عشان احنا منكم كل الناس كل الناس اللي بتحب حماية كل الناس اللي بتحب حماية يا جدعان ييجوا علشان احنا عاملين لهم مفاجأة جامدة جدا وميجا وبيك فان وميجا حماية وبيك فان حماية ايوه انت بيك فان ايوه يعني انت اكبر مروحة في المراجع كلها ايوه ماشي المهم يا جماعة احنا عاملين لكم مفاجأة جديدة على فكرة ما انا بحب حماية اقسم بالله مش اكتر مني على فكرة طب انت بتحبي حماية اكتر ولا انا اكتر لا حماقي مطربي ممثلي الفني امال انا ايه انت حبيبي جوزي انما حماقي الفنان اللي انا بحبه في حياتي اللي بسمعه بيقول الاغاني اللي انا عايزه اسمعها انا برضو في ناس بحبهم قوي في حياتي طبعا الست طبعا اصاله انا بموت في انغام انا بعشق بقى ايه نانسي وبنحب شيرين جدا ونانسي قمر الامارات طبعا وعندنا كل بقول لكم ايه يا جماعه في بس انا عامه المفاجاه دي مفاجأة هايلة احنا طبعا خدنا اغنية كده اقتبسناها عشان احنا كنا قايلين يا حرامي يا بنت حرامي والله اقتبسناها انت بتقول سرقناها انا اللي بقول اقتبسناها أيوة تسرق أنا... حتى جملي ايوه يا حرامي ما انا ما قلت بقى مش انت قلت لي ما تقولش ان سرقناها مش انت اللي قلت لي مش انت اللي قلت لي ما تقولش سرقناها اللي اقتبسناها يا حرامي ما انا كنت هقول اللي سرقناها فافتكرت ان انت قلتي لا يا حرامي انت حرامي لا والله انت حرامي بص اللي احنا اقتبسناها ماشي هننزلها لكم بيقتبس كلامي هننزلها لكم ان شاء الله تعجبكم يا با يا با يا با الصحاب سيدي يا با يا با الصحاب تيجي هنا الحبايب جنبنا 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 اتراك سر عالمي لا مؤاخذة يا حماي اتراك سر عالمي لا مؤاخذة يا حماي السرقة هنا داهي ده فرحنا هات الشاكوش والمطرقة حضر لي سلطة ومشنقة هات الشاكوش والمطرقة حضر لي سلطة ومشنقة حبيبي وصفه ملوش حل كلام الدنيا كله قال دخل في حياتي جاني وهل ومن حظي انه متشالي بنسبة 100% حاجاتي اتغيرت فيا بنسبة 100% حاجاتي اتغيرت فيا ده حلم بعيد يا نداكي هدية ربنا ليا يابا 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 I'm
سلام لكل المعازيم اللي في فرحنا مشرفين عقبال الكل لما يفرح يا احلى ناس يا منورين. طب يا جماعه المهم كله بقى يضيفنا ايه على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى السناب شات وعلى اللوبس اهم حاجه عشان اللوبس ده بنعرف نتكلم فيه مع كل اصحابنا كيكو بيقول له بصوره كيكو بيقول له يا حرامي قول له يا كيكو قول له يا حرامي عيب يا كيكو عيب ما تقوليش كده يا حرامي عيب يا كيكو ما تقوليش كده عيب قول له كيكو يا حرامي قول لها عيب قول لها عيب بيقول لك يا حرامي قول لها عيب جود بوي قول لها عيب انت انا ده بابا ده بيقول لها عيب يا حرامي بيقول لها عيب يا جماعه عايز اقول لكم بقى ان احنا بنحبكم قوي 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 باي باي ان شاء الله باذن الله باذن الله باذن الله الله كويس ان شاء الله يبقى وطبعا انتوا عندنا على اليوتيوب وكل اللي يشوف الفيديو يعمل له شير ويشغلوه بقى في افراحكم وتبسطوا وابعتوا لنا فيديوز من الافراح اللي انتوا بتشغلوا فيها الاغاني بتاعتنا بتاعتنا. عايزين نقول لكم اللي هيشغلها فرحه يبعتها لنا و انت بتاخد كل الكلام اللي انا كنت بقوله وتقوله تاني هتعملوها هتصوروها فيديو وتبعتوا لنا الفيديو عشان ننزله عندنا المهم واحنا بنحبكم قوي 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 كيكو معترض على سيرتك يا حرامي خلاص عشان انا يا حرامي